السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أسعد الله أوقاتكم بكل خير يا رب العالمين. اليوم بقدم لكم السمبوسة، سمبوسة أهل الجنوب زمان، سمبوسة بدقيق البر والأبيض ومخمورة بالخميرة. جدا لذيذة وهشة وطرية ومختلفة تماما طعمها عن عجينة وسمبوسة البوف. مقاديرها سهلة جدا، ويلا معايا على المطبخ أوريكم أسهل وأحلى سمبوسة مخمورة، ونقول بسم الله. المقادير: كوبين دقيق بر أسمر بالكوب المعياري طبعا، وكوبين زيها دقيق أبيض الفوم العادي، وربع الكوب حليب بودرة اختياري، ملعقة صغيرة خميرة فورية، وملعقة طعام ملح. نحط المواد الجافة كلها في الطاسة هذه ونخلطها. بعد كذا لاحظوا إني مرة قللت الخميرة علشان تطلع طرية ولذيذة. ثم نضيف عليها كوب ونص ماء وربع الكوب زيت، ونعجن المكونات. طبعا العجينة بتكون شوية قاسية شوية، يعني أقسى شوية من عجينة الفطاير. عرفتوا كيف؟ لازم تكون شوية قاسية. شايفينها عجنتها كده. الحين أرجع أعجنها بقوة حتى تصير بهذا الشكل مع تمسك في الإناء. خلاص أدهنها عليها بزيت عشان أحافظ على رطوبتها، وأغطيها بكيس وأحط عليها فوطة منشفة وأخليها حتى تختمر. بعد ما اختمرت أطلعها، وشايفينها رطبة. أقسمها نصين. ممكن انتوا تقسمونها عدة أقسام صغار، ممكن بأي طريقة انتوا تحبون تفردونها. أفرد أول قسم بهذا الشكل طبعا لأني بحطه كبير فما قسمتها صغار. انتوا ممكن تقسمونها قطع صغار وتفردون كل نوع الوحدة. طبعا نفرد مع التقليب ونركز على الأطراف. دائما البنات يركزون في الفرد على الوسط، تطلع الفرد أطرافها سميكة والوسط نحيل. فالأفضل إنكم تركزون على الأطراف. عندي الأداة هذه راح أحط عليها أول عجينة فردتها، شايفينها سمكها ما شاء الله تبارك الله. أخبط عليها بيدي كده علشان تبان قطع المثلثات. وعندي هنا الحشوة جاهزة، طبعا سبق وعلمتكم كذا حشوة للسمبوسة. ممكن انتوا تختارون حشوة لحم، دجاج، خضار، جبن، أي نوع انتوا تحبونه، لكن في الأصل عندنا هي باللحم الغنم أو لحم العجل. طبعا نضبطها ونحاول قد ما نقدر ما نخلي في الأطراف شيء من الخضار. نفرد القطعة الثانية اللي بنغطي فيها على القطعة الأولى، نفردها زين، ونفس الشيء نركز على الأطراف نفردها أكثر. مهم أبل القطعة هذه بشوية موية علشان فيها دقيق، والدقيق يمنع التصاق القطعة هذه بالقطعة الثانية. هذا سر من أسرار تماسك السمبوسة دائما العجين، سواء البوف أو المخمورة. مهم يعني يكون الأطراف فيها موية تمسكها. بعدين حطيت القطعة فوق القطعة الأولى وأخبطها بهذا الشكل، وأبدأ طبعا خبطها بالبداية قبل ما أفردها علشان إذا في هواء يروح، وبعدين أبدأ أضغط بهذا الشكل فرد وضغط علشان تطلع معايا المثلثات بهذا الشكل. 16 حبة في وقت واحد. أحبها هذه الأداة، من أبو 5 ريال، ب5 ريال. وممكن تقطعونها بأي شكل أنتوا تحبونه. طبعا عندي هنا 16 حبة. راح أقليها. طبعا باقي العجينة راح أرجع ألمه وأسوي فيه مرة ثانية. أقليها في زيت ساخن. مهم يا بنات يكون الزيت ساخن علشان ما تتفكك معاكم السمبوسة، ومهم تقليبها باستمرار علشان ما تتنفخ بزيادة، وفي نفس الوقت يطلع لونها موحد. التقليب المستمر يعطي لون موحد للسمبوسة. شايفين ما شاء الله لونها يفتح النفس. طبعا في واحدة انفكت، راح أقول لكم في آخر الفيديو ليش انفكت معايا عشان تركزون. وشرحت طبعا السبب في البداية، لكن بزيد أوريكم. شايفين لونها من كل الجهات موحد، ما شاء الله لونها تبارك الله تفتح النفس، طرية وسهلة وهشة. كل شيء فيها حلو، أحبها. طبعا ما شاء الله تبارك الله احنا نحبها مع الشوربات أو مع الشاهي. أنا صراحة أحبها كثير مع الشاهي، خاصة إذا كان شاهي بالحبق.
طبعا بعطيكم معلومات يا بنات علشان تضبط معاكم السمبوسة. شايفين أول شي بوريكم كيف هشة وطرية، شايفينها تختلف تماما عن سمبوسة البوف. مرة تختلف، طعمها غير، ملمسها كذا غير، مرة لذيذة وخفيفة حتى على المعدة إذا أنتوا استخدمتوا خميرة قليلة. شايفين ما شاء الله تبارك الله، الحشوة فيها تفتح النفس. وطبعا بقول لكم ليش السمبوسة انفكت اللي قبل شوية وريتكم، طلعتها حطيتها على جنب. السبب ان الحشوة كانت على الاطراف، ما التصقت العجينة في بعضها. مهم اطراف العجينة ان ما يكون فيها اي شيء من الحشوة علشان تلتصق العجينة في بعضها. شوفوا كيف هشة، مرة تجنن. من أسرار نجاح السمبوسة المخمورة أول شيء نحن نعجن العجينة بخميرة قليلة جدا، أو نخليها 4 إلى 5 إلى 6 ساعات تخمر، علشان ما يطلع وجهها مفكك وتطلع غير مرتبة. ثاني حاجة أثناء الفرد نركز دايما على الأطراف أكثر من الوسط علشان تطلع سمكها مناسب. ثالث حاجة مهم تنظيف الحواف من أي حشوة، وعلشان تلزق في بعضها، وأيضا ترطيبها بموية مهم جدا. نحن ما نحطها إلا في زيت ساخن تماما، علشان لو كان بارد راح تشرب الزيت وراح تتفكك. ومهم تقليبها باستمرار علشان يتوحد لون السمبوسة كلها، يعني ما تطلع جهة غامقة وجهة فاتحة. هذا طبعا سر التقليب، هو توحيد لونها. أيضا مهم إذا طلعناها من الزيت نحطها في صحن وسيع ما نراكمها فوق بعض، علشان تطلع مقرمشة من برا وطرية من جوا. أتمنى أنكم استفدتوا من طريقتي هذه، جربوها والمقادير تروا مضبوطة.